السلام عليكم خاوتنا، واش راكم؟ لاباس؟ انا دخلنا لكم شوية سلعه جديدة ان شاء الله، ومرحبا بكم معنا في الحانوت تاع شراقه في القرية بازار الجنه. مرحبا بكم. هاي طلعونا live، طلعونا. ورونا واش جبنا لهم سلعه. ورينا خويا واش جبنا لهم سلعه، وسمحوا لنا باك طولنا عليكم شويه. وريو جبنا لهم. هذا rideau مشارجي، هذا في 2 متر 80. افتح لي شوفوا برك. نورولهم السلعة كي دايرة. ما شاء الله، هذا ال rideau هذا دخل جديد عندنا اليوم، هذا ما شاء الله ال rideau هذا. ورينا كيفاش مشارجي. زينة، ورينا سلعه لوز، سلعه لوز. هذا ما شاء الله، هذا دار 220 مشارجيه. كاين فيه هذا الموديل. اسمح لي شوفوا برك، اسمح لي باش يشوفوا برك. لا. نورولهم ال marron. هذا دخلنا دوك، هذا وين دخلت السلعة هذه. زيد وري لي شوش فيه ثاني les couleurs، فيه deux couleurs، فيه ال blanc، فيه هذاك ثاني بزاف شباب هذايا. هذا شباب هذا. هذا ما شاء الله، هذا ثاني الله يبارك. مرحبا بكم خوتي، هذا راه في بازار الجنه. طلعونا ال live، طلعونا. انا في القرية تاع شراقه ومرحبا بكم. هذا دار 220 الف خوتي. ورينا الموديل كيف داير، ورينا. الله يبارك، هذا ما شاء الله. ورينا. زيد عاود افتح لي تشوف الياسمينه تاع 165 الف. زيد عاود افتح لي تشوف لي ال rideau هذاك، افتح لي هذاك ثاني شوفه. هذا ثاني دار 165، فيه 2 متر 80 في العرضه. او الله يبارك. هذا ثاني في الخشين، هذا الياسمينه ثاني في الوافي، في القماش الشباب تاعو هذا ليك ما شاء الله. او السلعة الله يبارك خاوتي. هذا دار 165. طلعونا live و partage. زيد وري لي تشوف كوفيرطه تاع الدراري كانوا يحوسوا عليها اليوم، جاو على جالها وسمحوا لنا اللي ما داو سبايدر مان. هذا وين دخلت، هاليك ورينا واش دخلت. Couette شانيل كاينه، هذا وين دخلت كاينه من هذوك نوري لك كاينه. وري لي الله يبارك، هذه سبايدر مان كنتو تحوسوا عليها اليوم، خلصت لنا الصباح mais عاود دخلت. زيد وري لي واش دخل فيها les motifs تاع الدراري كانوا يحوسوا عليها اليوم بقوه، جاونا مشتريه. مرحبا بكم ويعطيكم الصحة كي زرتونا ودعمونا، دعمونا، دعموا الوزارة. زيد عاود وري لي خويا، زيد عاود جبد واش كاين فيها les motifs. الله يبارك ما شاء الله خويا، كاين les couleurs فيها les motifs بزاف. هذه عاود دخلت هذه، زيد هذيك خطه، زيد وري لي motif واحد اخر، زيد وري لي واش كاين les couleurs عندك. ومرحبا بكم. هذه كان يحوسوا عليها، هذه ثاني اليوم حوسوا عليها، هذه اليوم جاو مشتري حوسوا عليها. هذه دارت 250 الف، يعني كوفرطا ما شاء الله، même في الثقيلة محفره هذه، وال qualité تاعها في الشابة. هاي اللي ثقيلة هذه اللي تدي وحده لوليدها، يعني ما شاء الله يجوز شتا ما شاء الله. زيد عاود وري لي ثاني واش عندك، اروح وري لي couette اللي كانوا يحوسوا عليها. افتح لي هذه، هذه تاع الدراري دخلها لهم جديدة هذه. اجبد لي تشوف خويا، افتح لي هذه شوفوها ال marine هذه الله يبارك. هذه اللي عنده يحب البحر ولا وليدو، يعني ما شاء الله تاع دراري هذه في الشباب، même ثاني تاع الكبار هذه، ماشي غير تاع دراري صغار. هاي اللي تاع كبير ولا كاين فيها الدرا وفيها مخده، يعني ما شاء الله. شوفوا خاوتي couette هذه، غدوه نخدموا ان شاء الله، مور الجمعة رانا خدامين ليك الله يبارك. même فيها double face، فيها face في ال uni وفيها face هكذا. couette تاعها سيليكوني. زيد عاود وري لي شانيل، سقسونا على الشانيل، قال لك جبدنا الشانيل، كاين توصيل. هذيك فيكتوريا كاينه يعرفوها هذه. زيد افتح لي شانيل هذه كانوا يحوسوا عليها تاع الصباح ثاني، شانيل ثاني كانوا يحوسوا عليها، يعني ما شاء الله. زيد افتح لي شانيل وري لي كانوا يحوسوا عليها. الله يبارك خويا ما شاء الله. فيكتوريا وافيه هذه بلاصة ونص، mais في الوافيه هذه، même في ال qualité في الشباب ثاني. غدوه خدامين مور الجمعة ان شاء الله، مور الجمعة رانا فاتحين. هاي ليك شانيل كاينه، لاكوز دخلتنا بصح ما دخلتش بزاف ثاني، حوستوا عليها اليوم بقوة mais دخلت غير حبه. خلاص هذه بصح وري لي تشوف لاكوز هذه كانوا يحوسوا عليها اليوم ما دخلتناش خاوتي، شوفوا والله غالب. mais بصح كاينه واحد اليومين ولا باذن الله كاينه لاكوز بقوة، اللي حوسوا عليها كاينه في البليده وتكون لنا في شراقه باذن الله. لاكوز كاينه في البليده وكاينه في شراقه، واحد اليوم ان شاء الله تكون باذن الله. لاكوز شابه هذه حوسوا عليها اليوم مشات لنا، هذه مشات لنا اليوم الله هذه دارت حاله اليوم. هذه اللي جاو شقاو على جالها وما صابوهاش يسمحوا لنا برك، شكون ما دخلش منها بزاف. والشانيل ثاني كاينه دخلت منها حبات، دخلت هذيك ثاني الباج اللي حوستوا عليها هذه كاينه، هاي الشانيل اللي كنتي تحوسوا عليها كاينه disponible. ومرحبا بكم عندنا غدوه. وكاين هذه ثاني couette في ال deux places، ورينا ال deux places هذه ثاني، هاي دخلت فيكتوريا ثاني في ال deux places. هاي لك هذه تاع 280، هذه حاجة شابه بالبزاف هذه. 270 الف هذه، 270 سمحوا لي بك 270 الف هذه. هذه ثاني شابه couette هذه الله يبارك، يعني ما شاء الله. خاوتي دعمونا بال partage، دعمونا بال partage. ال partage عليكم. هذه في الحانوت تاع شراقه تاع القرية، مرحبا بكم. en face البلدية بازار النور، رانا فاتحين تما بازار الجنة. الله يبارك عليك ما شاء الله. هذه couette يعني ما شاء الله. اعطيني شد معاك deux places في الوافي هذه. مانيش قادر نرفدها يا عادل. لا ثقيلة هذه، هذه vraie couette هذه صح شابه اللي دات وحدها بصحتها، يعني ما شاء الله. même la finition تاعها شابه ثاني، ربي يبارك. ربي يبارك. كاينه هذه ثاني باذن الله، نشوفوا جمال ان شاء الله، ما كاش مشكل، نعيطوا له يجي معنا لهنا يحضر. ها واش كاين les couleurs فيها هذه. زيد عاود وري لي ثاني هذه السيليكوني، دخلتنا هذه ثاني السيليكوني بال drap تاعها وكل شيء، حاجة مليحة هذه، دارت 380. هذه كانوا يحوسوا عليها، خلاص لنا غير كيما دخلت. كاين جديد خاوتي، كاين جديد، مرحبا بكم، دعمونا بال partage. غدوه نفتحوا ان شاء الله، مور الجمعة رانا فاتحين. اقول لهم رانا فاتحين. هذه ثاني سيليكوني فيها ال drap، بزاف شابه هذه la matière. افتح لي خويا، افتح لي، شوفوا واش كاين. دعمونا في الوزاره، هذه الوزارة توفر لكم غير السلعة الشابة وسومه ما شاء الله. الوزارة خوتي تبعونا، رانا في البليده وعندنا في شراقه ثاني، مرحبا بكم. زيد عاود وري لي، دعمونا بال partage. زيد وري لي ثاني couvre-lit جديد اللي جبناه، دخلنا لكم هذا الموديل importation، حاجة شابه فيه زوج مخايد. افتح لي باكي شو هذا خفيف كيما هذا، دوكا ما كاش البرد، هذا وقته ثاني مليح هذا. هذا importation فيه 2 متر 40، 2 متر 20، يعني على البون كبير يجي ما شاء الله. زوج مخايط هذا. زيد وري لي واش كاين فيه les couleurs، افتح لي les couleurs واش كاين يشوفوا. نقول لك مشتري تاعنا ورينا. نوروكم، احنا خدمتنا نوروكم السلعه. هذا. زيد افتح لي شوفوا ثاني واش كاين فيه les couleurs. هذا خفيف، هذا bouti في الشباب هذا ما شاء الله، شو الله يبارك. على جالها نزيد نفسها. هذا الموديل دار 220 الف، بتشفاو عليه. زيد افتح لي واش كاين les couleurs، حط لي لهنا واش كاين les couleurs باش يعرفوا واش كاين. ها هو. زيد وري لي واش كاين les couleurs ثاني فيه. ما شاء الله. الله يبارك، يعني ما شاء الله ما شاء الله. غدوه رانا خدامين ان شاء الله، مول الجمعة رانا خدامين. مرحبا بكم خوتي، طلعونا ال live، طلعونا ال live ودعمونا بال partage. السلعة نوفروكم ان شاء الله، زورونا نتوما، السلعة كاين، مرحبا بكم. بربوري. الله يبارك خويا. زيد وري لي هذاك ثاني، خلاص لنا اليوم هذاك جبناه وحوسوا عليه. او زاد عاود دخل couvre-lit هذا اللي حوستوا عليه تاع 380 الف. افتح لي باكي شوفوا هذا الموديل، هم يعرفوه اليوم، داو منه هذا، عجبهم هذا. الله يبارك. هذا qualité شابه هذاك. افتح لي هذا، شافوه اليوم هذا، اليوم دور لي لهنا، روح مني قبني لهنا هكذاك باش يشوفوا مليح. هذا اليوم من البارح هذا، يعني ما شاء الله. نورو لهم les couleurs عاد لا. غير الهبوب وشبوب دار مقبل ال live تاعو حسين، داروا قبيلة. احنا دوك ال live تاعنا هذا في الحانوت تاع شراقه، الهبوب وشبوب راهو في البليده ان شاء الله، زوروه غدوه وخدام مور الجمعة باذن الله. وري les couleurs واش كاين صاحبي. فيه ال marron، وش فيه؟ فيه ال grenat ثاني، فيه الباج، هذا شافوا les couleurs تاعو. فيه crevette. يعني الله يبارك. زيد هذه couverta ثاني اليوم، هذه مشات لنا بزاف، حوس هذه جبناها اليوم وخلاص، هذه اللي دا منها بصحته، هذه داوها اليوم. عرفوا كيفاش دايرة la matière تاع هذه، شابه بزاف، شوفوا ما شاء الله، يعني qualité حاجة شابه. وفيها les couleurs ثاني، دخلتنا هذا وين دخلت les couleurs تاعها عاملك. هذه. زيد وريني واش فيها les couleurs هذيك. الله يبارك خويا ما شاء الله. زيد وري لي واش عندك ثاني تما سلعه، وري لي واش كاين خويا. كاين خوتي، سمحوا لنا اذا تقطع الله يبارك، connexion راهي عيانه شوية. زيد وري لي. الله يبارك ما شاء الله. كاينه couverta، كاين جديد خوتي، مرحبا بكم. غدوه رانا فاتحين مول الجمعة، جوزوا للحانوت تعرفوا واش كاين سلعه، même كي تجوزي تعرفي la matière كيفاش دايرة، يعني ما شاء الله. couverta ما تندميش عليها. الله يبارك خويا. زيد عاود وري لي خويا هذيك ثاني كيف كيف، فيها ثاني بزاف، هذيك فيها بزاف les couleurs هذه. روح نوري لهم ال rideau ثاني باش يعرفوا. وعندنا couverta هادو، عندنا هاد la matière، عندنا هذه حاجة شابه، هذه تاع 230، الزوج 450، تدي 4 ب 900,000. فيها les modèles، عندنا بزاف les modèles. كاينه هذه ثاني، ورينا شو هذه، حوسوا عليها بزاف هذه، هذه كانوا يحوسوا عليها هذه، هذه شابه، هذه عباك ثقيلة. هذه ثاني 230، زوج 450، تدي 4 ب 900,000، يعني ما شاء الله هذه حاجة شابه بالبزاف. زيد عاود وري لي ال grenat تاعها ثاني خويا، وري لنا السلعة برك. المشتريه قالك انا نجيو عندكم ان شاء الله باذن الله، مرحبا بكم. شوف الله يبارك، شوف الله يسلمك، ربي يحفظكم، مرحبا بكم خوتي. هذه في شراقه في القرية en face البلدية، انا في القرية تاع شراقه ماشي في شراقه، باش تعرفوا بك الحانوت وين جاي. ديروا بازار نور تجيبكم حتى لبازار الجنة، تجوا حتى لعندنا. زيد ورينا واش عندك rideau اللي دخل جديد مقبله ثاني. عندنا ثاني les panneaux، عندنا هكذا deux panneaux 220 ثاني 3 pièces. هذا ثاني بزاف شباب، هذا مشان هذا حوستوا عليه، راهم دخلوا les couleurs تاعو كاين. هذا ثاني حوسوا عليه، هذا في 3 pièces 220. شوف الكرير تاعو شحال شباب، شوف الله يبارك. زيد عاود وري لي خويا، كاين تاع الاولى ثاني 3 pièces، هذا ثاني دار 190,000، يعني بزاف شباب، هذا ثاني مليح. قلب لي خويا يشوفوا، قلب. مشتريه راهم يحوسوا على السلعه. زيد عاود وري لي واش كاين ثاني، زيد عاود شوف وري لي هذاك. هذا دار 150 الف، فهمني، deux panneaux 150 الف، بزاف شباب هذا. زيد روح لي شوف هذاك خويا، راح زيد عاود وري لي. اي والله الله يبارك، يعني ما شاء الله عندك سلعه خويا، ربي يبارك. عند الوزارة سلعه، ربي يبارك. مرحبا بكم وسمحوا لنا اللي مطولنا عليكم شويه. الله يبارك خويا. même هذا قذيفه شباب بزاف، قذيفه تاعو هذا انت غسلوه ماشي اللي يخسر ولا شو qualité تاعو كيفاش دايره، يعني ما شاء الله ربي يبارك. هذا معروف، يعرفوه قذيفه له، هذا داو منه بزاف مشانا. هذا لازم نزيدو نجيبو les couleurs تاعو. زيد خويا وري لي ال rideau تشو هذاك، هذا كانوا يحوسون عليه. زاد هذا كانوا يحوسوا عليه، هذا في الوافيه دار 180. هذا في الواعر. عندنا الشهرة تاعو هذا، حوستوا على الشهرة تاعو دخلت، وزاد دخلنا ال rideau تاعها اليوم، هذا جبناها اليوم. تدي شهره يخصها rideau ولا تدي تم ensemble، يعني ما شاء الله. هذا زيد عاود وري لي هذا 180، هذا ثاني 180، فيه كامل la gamme تاعو، les couleurs كامل كاينين، يعني الله يبارك ما شاء الله. الله يبارك. زيد عاود وري لي ثاني سلعه، زيد وري لي واش كاين عندك. هذا شافوه خلاص يعرفوه. زيد وري لي واش دخلنا جديد، وري لي جديد، هما دائما يحبوا جديد. هذا وري لي هذا تاع 165، هذا فيه 2 مترات و80 من في القاذفه تاعو ما شاء الله. هذا في ال uni، هذا les panneaux اللي تديهم يخرجوا معاه، يعني الله يبارك. زيد عاود وري لي شو ال bleu تاعو، ال bleu هذا راه يدور بقوه. الله يبارك، bleu الثروة هذا. يعني ما شاء الله. القرونه ثاني فيه. زيد عاود عندنا سلعه ثاني دخل جديده، عاد دخلنا كوزينه. عندنا هذا دار 70000 ثاني، في متر ونص على مترات و70. كوزينه هذا ثاني دار 70000. مرحبا بكم. les couleurs هذا في القصيرة. زيد عندنا les tringles ثاني، نوري لهم les tringles، اروح نوري لهم منا les tringles، حوسوا عليهم البارح. هاو عندنا تاع الكوزينة هذا، هاي في ال 2 mètres. وري لي واش كاين. هذا كم يعرفوا تاع الكوزينه. وعندنا هكا في الكريستال دار 150000، كاينه منه. مرحبا بكم، disponible هذا quantité كاينه، مرحبا بكم. زيد عاود وري لي هذا ثاني. عندنا hausse كرسي بالجلال، هذا دار 290000، هذا بالجلال ثاني فيه les couleurs هذاك كاين. عندنا ثاني هاوليك تاع 120 les tringles، حوستوا عليهم البارح، قلت لنا ما وريتوناش، قلت لنا السومه. اليوم راكم تسمعوا في السومه ياك، بارطاجيو لنا غير live. مرحبا بكم في بازار الجنه، انا متواجدين في القرية تاع شراقه en face البلديه. كاين هذا hausse ثاني دار 150، فيه ست كراسة. هذا فيه les couleurs، دخلوا كاع les couleurs. هذا كانوا يحوسوا عليه ثاني. جبد لي باك الكرونه، هي محبوبه الكرونه تاعهم. هاوليك خاوتي الله يبارك، مرحبا بكم. الكرونه بال quantité عاد. مرحبا بكم، كاين سلعه. كاين. خاوتي ومازال جديد غدوه ان شاء الله، رانا مفتوحين مول الجمعة ان شاء الله، رانا فاتحين، ومرحبا بكم والسلام عليكم.